Parce que بزاف les messages. يا سيديا منى خرجت، منى دارت، منى. انتوما شفتوا هاد العفو، راكو تطمعوا في الامهات، راكو تطمعوا في الناس، راكو كي راكو ديروا هكا. كاين خوتي، كاين العفو شي يشمل كاع. شكون انت خويا؟ وين على بالك؟ وين تعرف؟ ها le président ما طلعش قالها. نتوما طمعوا في الناس. واحد يستنى في خو، واحد يستنى في بنتها، واحد يستنى في خوها، واحد. علاش يعني؟ ولا حاجه ما كوش sûr منها ما تهضروش فيها بزاف. دوك انا راني قاعده ماشي كاين la grâce ولا ما خرجتش اختك؟ حق اختك لا. شبيكم؟ والله العظيم يعني انا je préfère كيما انا ما راش عندي محتوى، يعني genre انا نقولها ما لست مؤثره وما عنديش محتوى، خير ما طمع الناس وطمع العباد، طمع في ناس محروقين على جال باش طلع les vues. شوفوا خوتي، خرجت la grâce اليوم وفيها ويشمل ويشمل.